Hi للجميع، مرحبا بكم في قناة Learn with Djidja. Hi للجميع، مرحبا بكم في قناتي تعلم اللهجة الجزائرية. في هذا الفيديو الجديد سنتعلم كلمات باللهجة الجزائرية ونقارنها باللغة العربية ونطقها بسهولة للمبتدئين. صحة معناها شكرا، بزاف معناها كثير، واش راك معناها كيف حالك، أنا تاني معناها أنا أيضا، كيفاش معناها كيف، وعلاش معناتها لماذا، شكون معناها من، وسمني معناتها كيف اسمك، وشنو معناتها ماذا، زوج معناتها اثنان، نبغيك نحبك معناها أحبك، راني حابة معناتها أريد شيئا، واش راك تدير معناها ماذا تفعل، قدام معناها أمام، شحال معناتها كم، ما نحبش وما نبغيش معناها لا أحب، دوك معناها الآن، لو كان معناتها إذا، معليش معناتها لا بأس، normal معناتها شيء عادي، راني شافي معناتها أتذكر شيئا، ما على باليش معناتها لا أعلم، الخدمة معناتها العمل، القراية معناتها الدراسة، lycée معناتها الثانوية، CEM معناتها المتوسطة، ال primaire معناها الابتدائي، طاوة معناها مقلاية، تقاشر معناها جوارب، أرواح راني نهدر معاك معناها تعال لهون عم بحكي معك، راني راقد نقص الصوت تاع la télé معناها أنا نايم نقص الصوت التلفزيون، جارتنا راهي تزقيلي معناها جارتنا عم بتناديلي، شكون جا عندنا معناها مين اجا عندنا، اخدم وبلع فمك معناها اشتغل وسكر فمك، روح في الامان معناها اذهب الله معك، تهدر بزاف اسكت شوية معناها تتكلم كتير اسكت شوي، راني هنا واش تحوس معناها انا هون شو بدك. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وتستفدوا من هذه الكلمات البسيطة. اشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. نقولكم bye à la prochaine vidéo.